السلام عليكم، مرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في nouvelle vidéo تاعنا. عندي مده طويلة راني غايبة، بصح جيت وجيت بتحدي بزاف شباب، تحدي الحصاله. عندي هنايا بعض من الحصالات تاعي اللي راح نشارك معاكم. هاد الحصاله تاع الصرف، الالفات، ميات، دوميلات، هكذا، يعني الصرف اللي يجي في يدي نقيسه فيه، يعني ما نحسبش شحال راني حاطه فيه. وهاد الحصاله الجديدة اللي درتها، يعني تقدري تجيبي غير قرعه هكا تاع زداج عندك تاع مايونيز كملت ولا حاجة، وروحي ديري معايا هذا التحدي اللي راح يعني يفرج عليك، يفتح لك بيبان بزاف. يعني اللي عندها دين، اللي باغية دير حاجة، وانا شاني دارته، يعني اللي تبغي دير ذهب، اللي تبغي دير ذهب، voilà، اللي تبغي دير ذهب تلم غير بشوية دير ويزا وهكذا. يعني انا الهدف تاعي انه راح راني دايرة فيه 720 في 720، تسمى تجيني 1,440,000 باذن الله. دوك يعني بعد كي نشارك معكم الجدول اللي راح يشري لكم كل شهر باذن الله، كل شهر تشري معايا ويزا. تبعيني كيفاش راح نرسم معاكم هذا الجدول اللي يعني الجدول تبغي ديري 100 خانة وتجيك 500,000. أنا درت plus وجاتني 720,000، normalement 144 خانة، جاتني 720,000. تخرج لي 5000، ديري في كل خانة 5000، 5000، 5000 وهكذا. يعني تحدي ساهل، شكون يعني كل يوم قيسي 5000. اذا عندك 20 mille قيسي 20 mille و cocher على 4. عندك 50 mille cocher على حطي 50 mille cocher على هذيك الخمسة الفوقانية. يعني تحدي بزاف شباب، هذا تحدي يعني ساهل. هذه هي الحصالة الزوجة تاعي اللي راح نشاركها معاكم كي نحلها ان شاء الله تاع الصرف. وهذا هو تحدي تاع 5000 كما راكم تشوفوا. هذا هو التحدي تاعنا تاع 5000 اللي بزاف ساهل، اللي راح نشرو به. يعني انا راح نكمل هذا الجدول نعمره وراح نشارك معكم كل يوم وراني واصله باذن الله. نكمل هذا الجدول ونزيد جدول واحد اخر باذن الله. كي نكملوا هاد الجدولين ان شاء الله يا ربي نفتحوا الحصاله ونشري معاكم ويزا ونشاركها معاكم باذن الله، باش ندير لكم باش ديروا القلب، باش تتحفزوا. يعني الفيديو تاعي الهدف منه انه يحفزكم، لانه كل يوم كل يوم كل يوم ما نضيعوا داك الصرف، كل يوم يطيح الصرف في يدنا ويروح غير سقايط، يروح حاجة هكا ما شكله. هنايا كنت نشوف شا عندي صرف 5000 اللي عندي هنايا كيما راكم تشوفوا. كيما نقولوا كل يوم راه يطيح عندك في تصدامك الصرف، هذاك الصرف روحي قيسيه في الحصاله تاعك باش ما تخسريش وما يروحولكش دراهم هاك وهاك، لانه من الدراهم الصغار، هادو الدراهم الصغار هما اللي راح يديروا لك دراهم كبار ويديروا لك صوالح كبار. ناس داروا بهاد التحديات داروا ذهب، ناس بناو بهاد التحديات صغار. ما تستهينوش، ما تستخفوش بهاد التحديات الصغار، لانه بزاف ناس كيما نقولوا يقول لك شنو ندير بالصرف 1000 2000 5000 شنو ندير بيها. لا بالعكس هاد التحديات الصغار اللي راح يديروا لكم القلب، اللي راح تبدو بيهم تحديات الكبار، لانه كاين تحديات تاع اللي شهرين دوك نديروهم باذن الله. وراح نعطيكم واحد الطريقة في الفيديو الجاية ان شاء الله باذن الله، طريقه اللي تشرو بيها السيارة باذن الله، واللي انا نفسي شخصيا راني معتمدتها ويعتمدوها. يعني ما نكذبش عليكم ونقول لكم وحده ما عندهاش شهرية تقدر ديرها، لا، وحده لازمها شهرية باش تقدر ديرها، ولا شهرية تاع الزوج تاعها، ولا عاد باش تقدر دير هذاك التحدي باذن الله. راهم جايين بزاف تحديات باذن الله، ف يعني abonnez اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، ودعموني ب like يعني على حسب التعب تاعي فقط، باش تشكروني ما فيها والو، يعني راه باطل، ديروا like فقط. اذا هنا كما راكم تشوفوا معايا راني حطيت 5 ساميلات كما راكم تشوفوا، وكوشيت على كل 5000 كما راكم تشوفوا. هذا هو فيديو تاعنا نهار اليوم، نشكركم على المشاهدة والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله.